les fonctions, d'abord, Inch'Allah, on va les applications. Alors, je vais vous dire les applications. Les relations, les fonctions, ou d'abord, je vais les applications. شنو هي application comme il a des fonctions il y a la relation ça l'application la relation ou l'application c'est une fonction l'application ou la fonction ايش الفرق l'application comme il a la fonction اللي بنينا عملتها من E ل F قلنا هاد النقط اللي كاينين هنايا واش كلهم عندهم ايماج مثلا هذاك واش عنده ايماج هذا نقولوا عنده ليماج ديال هذا هو هذا ليماج ديال هذا هو هذا ليماج ديالو هو ولكن هذا ما عندوش يعني عناصر المجموعه ماشي كلهم نقدروا نلقاو عندهم ليماج كاينين مثلا المثال ديالنا كاين غير ثلاثه دابا هذه شكون هي المجموعه الثالثه المجموعه الثالثه هي هذه صافي هذه هي لا فونكسيون دابا هذه كتسمى فونكسيون اما ملي كنزيد نرتقي لدرجه الابليكاسيون شنو هي الابليكاسيون حتى هي فونكسيون من كل ولكن شنو الفرق كتكون المجموعه التعريفيه كامله ملي كنقول اف إذا قلت على F c'est une application de E vers F donc شنو هي المجموعة الثالثة هي E كاملة donc إذا كانت application خذ أي عنصر من المجال مجموعة الانطلاق أي واحد راه عنده صورة هذا هو الفرق ما بين لا فونكسيون و لي زابليكاسيون في لا فونكسيون يقدروا ما يكونوش جميع عناصر المجموعة عندهم صور مثال هذا هو ثلاثة عندهم صور هذا ما عندوش هذه فونكسيون في l'application pour tout x appartient à خذ اي x كينتمي للمجموعه راه عنده صوره اذا شكون هي المجموعه التعريف في الحاله ديال لابليكاسيون ملي كتكون عندي ابليكاسيون كتكون المجموعه التعريف هي او لماذا لان جميع tous les éléments de او عندهم واحد ليماج دونك اش هذا هو التعريف دونك شنو غادي نقولوا une application F de E vers F مثلا شنو هي واحد لابليكاسيون سميتها هي F معرفه من E اول حاجه c'est une fonction une application F de E vers F est une fonction هي واحد داله est une fonction de E vers F tel que je ne vois pas bien l'application de la fonction tel que le فرق هو في مجموعة التعريف tel que df هذه المرة شكون هي E صافي قبيلة في لا فونكسيون قلنا يقدروا يكونوا شي عناصر من المجموعة ما عندهمش ليماج في لابليكاسيون جميع عناصر ديالو كيكون عندهم ليماج هذه هي لابليكاسيون كنوطيوها شوفوا معايا مزيان لابليكاسيون كنوطيوها بحال هكا f ملي معرفة لابليكاسيون ماشية من E لعند F définie de E vers F كنجي تحت منها كنكتب X إذا كان X كينتمي للمجموعة كندير بحال هكا شنو هي ليماج ديال X هي F دو X ألوغ هادي شنو كتعني؟ هادي ملي كتكون عندي أبليكاسيون كتوصلها هكا صافي فوالا عندنا في القضية مثلا إلا خديت مثلا نقدر نلقى بزاف ديال لي زابليكاسيون اللي معرفين من او ل اف عندي بزاف مثلا لي زابليكاسيون اللي معرفين من ار كاين بزاف الوغ شنو غادي نقول الا كانوا ها هو لونسومبل دي زابليكاسيون المجموعه ديال دي زابليكاسيون l'ensemble des applications définies de E vers F est notée هذا هكا دابا هادي شنو كتعني ملي كنشوف F والفوق منها E شنو المعنى ديال الكتابه هذه راها مجموعه هذه ان لونسومبل هذا لونسومبل ديال اش هذه المجموعه شنو فيها ديال لي زابليكاسيون سي لونسومبل دي زابليكاسيون هذه زابليكاسيون اللي معرفين من او ل اف صافي ولا نقدروا نعطيوها هكا او بيان نقدروا نلقاوها بحال هكا كنكتب هنا زعما لي زابليكاسيون اللي معرفين منين دو او فاصله ولا كندير اف
Donc, ça va? Donc, l'ensemble des applications définies de E vers F. مجموعة ديال التطبيقات معرفة من E إلى F ولا كنعطيوها F E. دابا نمشيو نتعرفوا على l'égalité. فوقاش égalité des applications. Égalité des applications. فوقاش كنقول على مثلا فوقاش كنقول بأن deux applications sont égales. Alors ناخذ deux applications. مثلا on dit que deux applications عندي deux applications بنسميها F et G. F et G sont égales. فوقاش si et seulement si غنكتبوا على هكا شنو خص يكون؟ أول حاجة باش يكونوا هذه دوز أبليكاسيون يعني متساويين خص يكون عندهم نفس مجموعة الانطلاق E وعندهم نفس مجموعة الوصول نسميوها F. أول حاجة F et G ont même ensemble de départ. عندهم نفس مجموعة الانطلاق même ensemble de départ مثلا نسميوها E. الشرط الثاني مثلا نقولوا F et G عندهم نفس مجموعة الوصول مثلا même ensemble d'arrivée. Donc c'est qu'on a le même ensemble de départ E, même ensemble d'arrivée F. والشرط الثالث خص يكون مهما يكون x كينتمي للمجموعة E خص تكون F de x كتساوي G de x. صافي الشرط الثالث pour tout x appartient à E خص تكون F de x égale G de x. هكا كنكونوا تعرفنا على l'égalité ديال لي زابليكاسيون. دابا نتعرفوا على بعض لي زابليكاسيون اللي غنكتشفهم. مثلا واحد لابليكاسيون معروفه مثلا هذه مثلا نسميو واحد لابليكاسيون دو او فيرب. هذه واحد لابليكاسيون معروفه من او. مثلا الا خديت اي عنصر اكس كينتمي للمجموعه او نقولوا بلي ليماج ديالو هي اكس. الصوره ديال 3 هي 3 ضرب 4 هي 4. دونك نفس اكس ليماج ديالو سي اكس. الوغ هاد لابليكاسيون كنوطيوها بحال هكا كنوطيوها اي دي وكنكتب هذه المجموعه هذه او كنكتبها كتسمى لابليكاسيون. هذه لابليكاسيون هذه لابليكاسيون ايدونتيك دو او. ايدونتيك يعني متساويين هنا صافي. لابليكاسيون ايدونتيك دو او ou bien je dis l'identité de. دونك شنو هي السميه ديال هذه؟ هي اي دي او شنو كتسمى لابليكاسيون l'application identique de E. L'application identique de E ou là tout simplement identité de E. Alors l'application identique de E ou l'identité de E, il y a une application définie de E vers E, telle que l'image de chaque élément X, c'est X. مزيان دابا غنمشيو لأخرى واحد لابليكاسيون أخرى ديفيني مثلا فوالا الحالة الثانية عندي واحد لابليكاسيون ديفيني واحد لونسومبل A vers E حتى هي ليماج دو إكس إكس. هذه كتشبه هذه شوية غير هنا قبيله كان عندي أو هنا أو ممدلو هنا جي أ وهنا أو بحيث الشرط غنفترضو بلي هاد أ ضمن هي A est inclus dans E. Alors, إذا كانت عندي A ضمن E وعندي واحد لابليكاسيون ديفيني من A ل E telle que l'image de chaque élément X هي X. هذيك كنرمزو لها لابليكاسيون هكا كنكتبها سميتها I A E. كنوطيوها هكا شنو كتسمى l'inclusion canonique de A dans E. شنو غندير هنا؟ شكون هي I A E؟ هذه ابليكاسيون سميتها لابليكاسيون كتسمى l'inclusion
canonique de A dans E. Alors, l'inclusion canonique de A dans E, les canoniques I, A, E, c'est une application de A dans E, telle que l'image de chaque élément X, c'est X. Chaque élément si A est inclus dans E. A delna E. Nous allons d'abord il y a l'application constante. Maintenant, on a l'application définie de E dans F. بحيث الصورة ديال كل إكس هو نفس العدد أ. هذا أ كينتمي. خديت مثلا الصورة ديال 4 كتخرج أ، الصورة ديال 5 كتخرج أ كامل. هذه شنو كتسمى؟ لابليكاسيون كونستونت. واش كنرمزو لها؟ هذه النتيجة هذه شنو نتا أ. دونك شكون هي أ؟ هذه شنو كتسمى؟ l'application constante. هذه يعني واحد التطبيق كبير ثابت. application constante. نمشيو واحد لابليكاسيون اخرى اللي ديجا كنا شفناها في واحد لا فيديو سور لي زونسومبل. الوغ انا خديت واحد لابليكاسيون اخرى واحد لابليكاسيون او ديفيني دو او فير 0 1 صافي. وعندي واحد لا بارتي ا تانكلي دون او ا ضمن او. وعندي واحد لابليكاسيون من او 0 1 بحيث ليماج دو اكس كتخرج واحد فوقاش كتكون الصوره ديال اكس هي واحد. انا كتب هنا سي اكس ابارتيان ا. دونك الا كان هاد اكس كينتمي ل او، الا كان اكس كينتمي ل ا راه الصوره ديال اكس هي واحد والصوره ديال اكس هي زيرو. سي اكس n'appartient pas. دونك الصراحه مزيان عندي واحد لونسومبل ا ولا بارتي ا تانكلي دون او. عندي واحد l'application de E vers 0,1. L'image de X c'est 1, il a qu'un X appartient à 0 si X n'appartient pas, يعني X appartient à bas. هذه كتسمى أجلية سميناها فيديو كنا درنا واحد الفيديو جو سميتها la fonction caractéristique de A ou bien la fonction indicatrice de A. كتسمى la fonction, c'est une application. La fonction indicatrice de A. Indicatrice de A. La ou la fonction caractéristique de A. Ça fait? Alors, la fonction indicatrice de A, je vais il y a la fonction définie من l'ensemble E vers 0,1 بحيث تكون A ضمن E. L'image de X هي 1 إذا كان X كينتمي A. L'image de X c'est 0 si X n'appartient pas à A. هكا كنكون عرفنا على هاد des exemples sur les applications. دابا نكملو d'autres exemples.